هذه بقلبي يا أبويا. أوصاك وأوصاني بوصية. الله يرحم حاج أحمد بن عباس العالي. أوصاك وأوصاني بوصية، أخويا الحسن قبل المنية، وقال لي يا أخويا ويا شفية، إذا ما نزلت الغاضرية. إيه جاوب. وحاطت بكم جيوش أمية. شو أسوي؟ زوج الجاسم بلم. عم وين الزواج اللي مثلي؟ وينه؟ أنا ويني وين العرس يا عمي؟ اسمع شو يقول بلسان حالها، وحق الشباب على الشباب. أنا ويني وين العرس يا عمي؟ أنا شاب متراكم علي كل همي. هاي الكسرة هنا. أنا شلون أعرس والهبوم؟ مقرح الكلام، شواي الكلام. أنا ويني وين العرس يا عمي؟ أنا شاب متراكم علي كل همي. أنا شلون أعرس والأبو مو يمي؟ وانظر أخوتي فوق الدرب مرمية. أخذ بإيد الولد. أنت تتصور وين يروح يعني؟ أنت تتصور وين يروح؟ وين يروح؟ أخذ بإيد الولد. إجا للمشاطرة، إجا للمشاركة، التفت إلى قومي يا زينب للحسن بن أدي حقوق. الله يرحمك يا أبو يوسف، ابن هالتربة، ابن هالأرض، هاي الأبيات يمك إلك خذها. قومي يا زينب للحسن بن أدي حقوق، لبسي بنيتي ونشفي دمعك المدفوق. قالت بلبسها وبخلي الجيب مشقوق، واقول عريسك يا بنتي تفقدينه. تسمعني يا ابو يوسف لو لا؟ تسمعني يا ملا عطيه لو لا؟ وروحك ويانا وقبرك قريب من عندنا. اسالك ابو علي، حقيقه راقي، اسالك ابو علي لسان حال زينب تساله، شلون العرس وانت يا اخويا مالك اعوان، وجاسم شباب وفي الزفاف يريد شباب؟ يعني ملا عطيه يقول لك حق الشباب على الشباب، وبالخيام بس حريم تتصارخ ونسوان ورضعان ووجعان، وحدك تزفه وخيك العباس. اويلي. وحدك تزفه ومن هلك ما حد وياك، والنبل يتخاطف عن شمالك ويمنى. والله انا بيذوب قلبي من يتاماك. قر الصوت وياي. والحرم والاطفال قلبي مشيبينه.